في الفيديو ده هنتكلم عن الفاريبل سكوب. اول حاجه تعالى نتفق على شويه بارامترز علشان نفهم الاكزامبل اللي جاي بكل بساطه. الجلوبال سكوب هو السكوب الخاص بالمين بروجرام بتاعك، يعني انت لما بتكتب بروجرام ليه الجلوبال سكوب. طيب فورمال بارامتر هو البارامتر اللي انت بتكريته وانت بتديفاين الفانكشن ليست. هو في ذاته لا يحمل اي قيمه ولا يملك اي مخزن في الميموري، ولكن بيتم وضع قيمه ليه في حاله ان يتم استدعاء الفانكشن جوه البرنامج. طيب 3 اكزامبلز اللي موجودين معانا دلوقتي هيفهمونا السكوب بطريقه احسن. او الاكزامبل عندنا انا هنا عندي بديفاين فانكشن اسمها اف، البارامتر اللي بتاخده واي، بعد كده بتبدا تكاري الفاريبل اسمه اكس، تعمل له اساينيشن ل1، انكريمنت الفاليو بتاعته ب1، وبعد كده بتبرنت الاكس، مفيش اي ريتيرن ولا في اي استخدام للواي. لو جينا بره هنا عملنا قيمه الاكس ب5 وبعد كده عملنا اف اوف اكس، ايه اللي هيحصل هنا؟ الاكس اللي هي الجلوبال سكوب قيمتها كام؟ 5، فهيستدعي قيمه الاكس ب5 ويبصيها للفانكشن اللي اسمها اف، فبقى الواي هنا قيمته كام؟ 5. بعد كده كاريت اكس ب1، اكس دي اللي فين؟ اكس دي اللي في الفانكشن سكوب مش اللي في الجلوبال سكوب. الجلوبال سكوب الاكس لسه فيها بكام؟ لسه فيها ب5 زي ما هي، بس في الفانكشن سكوب الاكس اتكريتت ب1، زود 1 فبقت الاكس ب2، طبعنا الاكس فهيطبع هنا كام؟ هيطبع 2. اف اوف اكس لما تحصل لها اكسكيوشن الاوتبوت هيكون ايه؟ برنت 2 للكونسول، مفيش ريتيرن مفيش اي حاجه، ولكنه هيبرنت 2. لو عملت برنت للاكس هيبرنت كام؟ 5. ليه؟ اتفقنا قبل كده ان وانس ان انا خرجت من الفانكشن بتاعتي اي حاجه انا عملت لها كرييت جوه الفانكشن بيحصل لها ديستروي. مين الاكس اللي فاضله؟ هي الاكس اللي في الجلوبال فاريبل بتاعي. في المثال الثاني عندي فانكشن اسمها جي بتاخد انبوت واي، تبرنت الاكس، تبرنت قيمه الاكس بلس 1، وبعد كده بكريت بره في الجلوبال اكس ايكوال 5، بستدعي الفانكشن جي اوف اكس وبعد كده ببرنت قيمه الاكس. تعالوا نشوف السيكونس يحصل ازاي. اول حاجه في الجلوبال سكوب هيكريت قيمه اكس يعملها اساينيشن ل5، هيستدعي الجي بقيمه مين؟ الاكس اللي هي كام؟ 5، فالواي تبقى قيمتها كام؟ 5. هيبرنت الاكس فهيبرنت كام؟ 5. هيبرنت الاكس بلس 1 فهيبرنت كام؟ 6. فالجي لما يحصل لها اكسكيوشن هتبرنت ايه؟ 5 و6، وبعد كده برنت قيمه الاكس فهيبرنت كام؟ 5. 5 اللي هي فين؟ في الجلوبال سكوب. طيب المثال الاخير فانكشن اتش اوف واي هي عباره عن ايه؟ اكس ايكوال اكس بلس 1، جلوبال سكوب بكاريت اكس ايكوال 5، والفانكشن اللي هنا عملت لها ديفينيشن فوق اللي هي اتش عملت لها كولينج بالفاريبل اكس، وبعد كده ببرنت قيمه الاكس. ركز بقى في اللي هيحصل هنا. اكس ايكوال 5 تمام، اتش اوف اكس هتباصي للفانكشن اتش الفاريبل اكس اللي قيمته 5، وبعد كده هتقول ان الاكس بيساوي اكس بلس 1. هو ايه بقى اللي حصل هنا؟ اللي حصل هنا ان انت جوه الفانكشن سكوب عملت بايندنج لقيمه الاكس وقلت ان هي بتساوي الاكس بلس 1. طيب هل انت معرف قيمه الاكس اصلا قبل كده؟ لا، فبالتالي ايه اللي هيحصل؟ اللي هيحصل هنا ايرور، البرنامج ده مش هيرن. طيب تعالى نرن في الايدل ونشوف الاوتبوت بعينينا. اول حاجه تعالى الاول نقول ان الاكس ايكوال 5، هنديفاين فانكشن اسمها اف وبتاخد الفاريبل واي، بتعمل ايه بكل بساطه؟ بتعمل اكس بتساوي اكس بلس 1 وهبرنت قيمه الاكس. نستدعي الفانكشن اف وبصي لها قيمه الاكس انا مكريتها هنا وبستخدمها جوه. المفروض ان على اللي انا قلته هنا هيحصل ايه؟ هيحصل ايرور. فعلا حصل ايرور. ليه حصل ايرور؟ انت هنا ما استخدمتش قيمه الاكس اللي بره، انت هنا كريت قيمه اكس جديده وخليتها بتساوي القيمه القديمه زائد 1. طيب لو احنا فاكرين ان احنا ما ينفعش نستخدم فاريبل من غير ما نعمل له انيشاليزيشن، فانت هنا بتقول له ايه؟ كريت لي اكس وخلي قيمه الاكس دي هي قيمه الاكس القديمه زائد 1. طب هو اصلا ما كانش في قيمه اكس قديمه، انت لسه مكريته، فبالتالي ايه اللي حصل هنا؟ حصل ايرور. طيب لو انا عايز استخدم قيمه الاكس اللي بره اعمل ايه؟ كل اللي انت محتاج تعمله ان انت مش محتاج تكريت الاكس، انت محتاج تستخدم الاكس. ازاي؟ تعال نبص هنا. لو انا قلت ديف جي اوف واي وجيت هنا قلت ان الواي بيساوي واي زائد الاكس، وبعد كده عملت برنت للواي وجيت هنا استدعيت الجي اوف اكس. طيب احنا بنكسبكت ايه اللي هيحصل هنا؟ هيجي هنا ياخد قيمه الاكس ويبصيها للفانكشن جي، يبقى هنا الواي بقت بكام؟ ب5، فهيقول ان قيمه الواي الجديده بتساوي قيمه الواي القديمه زائد مين؟ زائد الاكس. الواي كام؟ 5 اللي هي الفاليو بتاعت الاكس، والاكس بكام؟ اللي هي الاكس الجلوبال اللي هي كام؟ 5. فانا باكسبكت ان انا اول ما ادوس انتر الاقي المطبوع اللي قدامي كام؟ 10. نجرب. فعلا طبعا قدامي 10. اي حاجه انت مكريتها في الجلوبال سكوب من حقك ان انت تستخدمها في السكوب بتاع الفانكشن، بس مش معنى ان هي متكريته ان انت تكريت بنفس الاسم وتستخدمه من قبل ما تعمله انيشاليزيشن. هنا الاكس دي مش الاكس دي، هنا الاكس دي هي اكس انت بتكريتها جديد جوه الفانكشن سكوب، ولكن هنا الاكس دي هي الاكس دي. ليه؟ لان انت هنا ما كريتش الاكس، انت هنا بتستخدم اكس من الجلوبال سكوب.